قلبي شو. مين؟ مين؟ أهلا لطيف. كيفك وسيم؟ أهلا لطيف. عرفتني؟ عرفتك، جاري بالرابع، مش اللي عرفتني، إيه خير شو في؟ كيف عرفتني؟ جاري بالرابع بيقول لي كيف عرفتني؟ شو خير يا لطيف؟ شو هذا؟ وسيم تعال نلعب جلل. مين؟ جلل جلل جلل. الله لا يكبرك، بدك هلا كبرة تلعب جلل عندي هون؟ وين بدك نلعب جلل؟ عندك على السجادة. ايه بننبطح انا وياك هيك على السجادة. ونحط الجلتين حد بعض مثل البيضات. وبنفقشهم. بدي افقش لك رقبتك، بعدي طالع من الحمام بدي افقش لي الهواء، روح يا اخي روح الله معك، حل عني. بكون عم بزعج. عم تزعجني. معصب. ما خي ماني معصب. لعب بالقلب. كيفك وسيم؟ لطيف. عندك فيلم زعرنة؟ ايه؟ فيلم زعرنة، عندك فيلم زعرنة؟ أنا عندي لا يا أخي ما عندي فيلم زعرنة، شو بدك بالفيلم زعرنة أنت بالكبرة؟ كنت عم بحضر عندي فيلم زعرنة طلع مضروب. إيه مضروب شو؟ ما في صورة يعني؟ راح صورة؟ لا في صورة، بس في بنتين مع بعض صار لهم ساعتين بعده الزلمة ما اجى. طلع شو هلا بيجي الزلمة؟ لا ما صار لهم البنتين مع بعض ساعتين عم يتمرمغوا والزلمة بعده ما اجى. هذا هو الفيلم. شو الفيلم؟ هدول انت جايب فيلم تبعول الاثنين مع بعضهم. هن مع بعضهم؟ ايه ايه اثنين مع بعضهم، هذا هو الفيلم. بنتين مع بعضهم؟ خيي ايه ايه بنتين مع بعض، انت شايف الفيلم هيك يا خيي؟ بيتنا. تكون عم بزعجك. لا خيي ما عم بزعجني. معصب. ماني معصب. ما هو بتجيب DVD زعرنة؟ إيه هذا جارنا تحت. وين تحت؟ لك تحت، تحت تحت على الارض، لك تحت باول حاجة هذا اللي ببيع DVDيات، قال له خي اعطينا واحد زعرنة؟ زعرنة، مش شو اثنين مع بعضهم. مع بعض؟ قال له هذا الرجال اللي بيجي. الرجال بيجي. ايه هذا اللي ما بعد ما اجى. بطل بطل. ايه بيبعث لك واحد بيجي. طلع افلام زق. مين؟ خير. كيفك وسيم؟ اهلا لطيف. لكون عم بزعج. يا خيي ما عم تزعجني. معصب. ماني معصب. ليك كيفك؟ يا خيي شو بدك خير؟ جبت لك فيلم زعرنة. إيه؟ تعال نحضر انا وياك. شو عم تحكي؟ ايه لك مكتوب عليه مشوق جدا. تعال نتشوق انا وياك فيه. ولا نحضره. نحضره؟ والله بنحضره، ليش ما بنحضره؟ شو حطيت الفيلم؟ بوس play. تستاهل. هات لك هات لك لك شو هذا الفيلم؟ توم وجيري؟ ايه؟ لك شو ايه؟ وين فيلم الزعرنة؟ لك ما توم and جيري فيلم زعرنة. مش شايفهم كل الوقت مش لابسين ثيابهم، مزلطين ولاحقين بعض وعم يتمرمغوا على السجادة؟ انت بس بلازقك بالحيط، طلعك على الرابع قوم، خذ الفيلم وفيلم من هون. معصب؟ ماني معصب؟ يا خيي بس قوم فيلم من هون، قوم. ولا لا طول بالك طول بالك. لا والله عندي فيلم انا. بدي حضرك فيلم عن الحيوانات. ليه؟ مشان تشوف من اي فصيلة انت. كتير سلبي شو.